السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوتي خواتاتي، جيت معكم اليوم واحد الوصفة يا سلام. ها هي قالت المورينكا، اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد. هذه اخوتي خواتاتي كتحيد الكحبة، ما كتخليهاش بنادم اللي تيكحب في هذه البرودة هذه. راه يا سلام. سمحوا لي، سمعوا اخوتي خواتاتي، هذا المورينكا ها هي شتيها. هذا اخوتي القرفه السيلانيه، هي شتيها. ها هي القرفه، انا ماشي اللي درت معكم ذاك النهار اللي درت معكم دروك، هذه القرفه السيلانيه. هي اخوتي، هذا اخوتي خواتاتي، هذا بذور الدمه طبيعيين وزوينين. هانتوما شتو هاك اخوتي كديروا كتبخروا كتبقاو كديروا. هذه هي القرفه السيلانيه، ما هي شويه غير زقايه ما تحركيش. هانتوما هي معروفه القرفه السيلانيه. هادو خوتي بذور الدم، ها هو. هذه المورينكا، هانتوما خوتي خواتاتي، والله العظيم هانتوما كتبقاو تذوقوا هكا. والله العظيم اخوتي خواتاتي، الا هذا الشيء نافع الرجال بزاف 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 بزاف، وديروه في المحال وتسدوا عليكم المحال وتخليو هذا الشيء، هذا البخار، هذا البخار هكا يطلع معكم. الله اخوتي، الله والله العظيم تعشقوت تعشقوا غير تشموا هذا الشيء. والله العظيم، الله العظيم حتى الوجه زين. هذا راه ما يخليش اخوتي علاجي وصحي، ما يخليش هذيك الكحبه وداك الصدر اللي تيضركم والبروده. قسما بالله اخوتي، لا السيده داوات به السل، عطيتها هاد الوصفه هذه داوات بها السل اللي في الصدر ديالها، داواتو بهاد المورينكا وهاد القرفه. ها هي، وهادو بذور الدوم، وهذه اخوتي المورينكا. سولوا على المورينكا العشبه الذهبيه، العشبه يا سلام. هانتوما اخوتي داوي راسكم. دخلت عليكم بالله اخوتي خواتاتي، الى اللي وصلت عنده هاد الوصفه هذه ما يبخلش عليها. راه دايره معاكم في القناه، حاطاها ولاني بشوب اخرين. هذه طريقه اخرى، رانا ما تنزيد لكم اخويا خواتاتي غير الجديد والمجرب والفعال والصحي. راه ما تلقت لكمش اخوتي خواتاتي انا شي من هنا وشي من هنا وشي من هنا وشي من هنا. والله اخوتي ما تلقت لكم الا الحاجه اللي زوينه وطبيعيه وفعاله. وهانتوما وديروا مازال شي زيف هكا. الرجال اخوتي، الرجال ما تبخلوش على هاد الوصفه. راه نتوما تبارك الله عليكم، حنا واخا هكا كتوينا فينا شويه ديال العجز نتوما اخوتي دخلت عليكم بالله ما تبخلوش عليها. زوينه طبيعيه، ما تخليش ديك الكحبه، داك الميكرو، البروده في الصدر. هاد الكحبه هنايا زينه للقلب، مقويه، كل شيء. دخلوا شوفوا هاد العشبات، قراو عليهم اشنو صحيين بزاف بزاف. راه ماشي غير خصنا نشربوا العشبه، راه حتى نشموها وحتى نشقوها، راه زوينه. ها انتم اخوتي خواتاتي، ها انتم بذور الثوم هادو. هذا القرفه ها هي، راه موجود هادشي كله. هادشي خوتي رخيص، قسما بالله. الى هاد العلاج فابور، هاد العلاج راه فابور. سيروا عند العطارين اخوتي وجيبوا هاد الشيء، جيبوها 10 دراهم 10 دراهم. المورينكا موجوده الحمد لله دابا عندنا، بذور الدم موجودين، القرفه السيلانيه موجوده كاينه، غير هي عند العطارين. او خوتي وديروا فريرين ديال الضو، لا ما كانش الضو ديروا البوطه، ما كانش الضو ديروا الفاخر. والسلام عليكم اخوتي خواتاتي. وها نتوما تعالجتوا، سمحوا لي تعالجتوا اخوتي خواتاتي. العلاج يا سلام، اقسم لك بالله اخوتي خواتاتي، تتعالجوا وخليوه الصباح ثاني وعاودوا نفس الوقت ديروه. ما ترميوش، ماشي غديروه وتعاودوا غير ما ديروهش، هو تكون عليه العافيه بزاف. ايوا انتم اخوتي خواتاتي، الله يرزق لكم الشفاء. دخلت عليكم بالله اخوتي اللي حكات عندها هذا الاوديو وما باش ديروه هي، ما توقفوش توري لخوتها ولحبابها ولناسها وكاع اللي عنده. راه علاج فابور. رحموا لي انا والدي اخوتي، لا ديروا لي والو، لا ديروا لي لا جيم لا بوني لا حتى حاجه، صيفطوه غير بارطاجيو معاكم.
اقسم لك بالله وقولوا لي الله يرحم لك الوالدين الحاجه. راه الناس مخنوقين، الناس راه تيباتو يكحبوا، الناس راه تيباتو يموتوا. راه علاج هذا يا سلام، راه ماشي لقطت لكم من هنا ولقطت لكم من هنا، والله اخوتي راه مجرب هذا. الناس الحساسيه زينا لها المورينغا، الحساسيه اللي كيتخنق راه ديروا هادو، بقاو تطبخوا كاع ملي تجي تعالجوا وتوليو لاباس. السيمانه عودوا ديروه في داركم، معقم تطلع المناعه، مقوي للرجال للنساء كلشي. اخوتي خواتاتي ديروا هاد العشبه سهله ما فيها حتى شي حاجه. ونص قريعه تاع الماء من الروبيني، الماء مورينغا باش ما تنساوش. القرفه السيلانيه دخلوا عليها الشي، قراو عليه في اليوتيوب، قراو عليه في جوجل اخوتي. يلا اخوتي خواتاتي، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. دخلت عليكم بالله اخوتي، الى كل شيء اللي دخلت عنده هذه ما يبخلش عليها. اقسم لك بالله الا جبت لكم علاج يا سلام، علاج بحال درتو شي عمليه للقلب ديالكم والداخل ديالكم، راه كيقوي الصباح. ديروا اخوتي والصباح شوفوا كيفاش تحس، تبقاو ديروها ديما. راه زوينه للعظام، زينه لصداع العظام، زينه للدماغ، زينه مقويه بحال كلتيها وشربتيها. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اخوتي خواتاتي كلشي عندكم، ها التعليق عندكم، كلشي عندكم. باش ما كان اخوتي خواتاتي ردوا عليا الخبار وجاوبوني وديروا هذه الوصفه اخوتي. انا راه بغيت لكم الربح، ها انتم اخوتي بغيت لكم انا الربح، ما بغيتش لكم انا لا ديروا لي لا كاع لا جيم لا ابوني، على خاطركم. انا بغيت العلاج وبغيت الله يرحم الوالدين، وحنا راه ديما تديروا. الله يجزيكم بخير والله يخليكم ليا اخوتي، راه ما تدعوا معايا ورحموا لي والديا على هذه الوصفه العلاجيه الطبيعيه الفعاله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اخوتي خواتاتي كلكم كنحبكم، كلكم كنبغيكم وتنعمقكم وتنبوسكم وما تبخلوا.